يغني لي تغلتي كرات تملكتنا نسعى استدلوا زيناتات بيزنس حزنا قريبنا لنا مسنا صنحو أب كتما ما يجو تركب محبر حدنت صبان وصيت صبان صريت زلو صبان أو عداقة بمقرب من أبرو أولاتها تمحش كم زلا قليس ألم نصب ساميل جبرتاتيس تصفيت الدس محبر حدنت صبان وصيت صبان أب كتما ما يجو تركب 358 مناسيا فريت صبا زحازة تخون أبتا محبر استودوا وجنات زحش قطوا وعقم كم زفتر لهم يزاربون سلست كفت جميرة سكا 15 كفت بس احنا نعمل ناني 4 كفتين ساعة لترى معلت النون المحمش تعمت جبري جمرة 4 جمرنا وقرنا نفس كا 10 ببصحناين إذا دم سكا 15 ببصحناين هنا لقيناها دي قلبن لعنا مراقبة الرف مالتي ثم مناسي تعودي أخصابكم زخونة يردوم معلتها سكا 15 عنين زين كفت قلن كيد خا غزع لتشحم شي غزع انه نعلم فرقين لاتيا او روح دمو اسكا 150 نو 4000 منام نيرو قدم حزي حنت لحملاليت ناخذ كان اخذت سمن 10000 منام بصح او رحي 25000 منام معلتها اتاويس كاو 5000 600 منام كنا هنا معلتاوي ورحاو دما اسكا 160 قليش انا مالتي دسي لك تي قرشي عود حاسو خاي تاوعلها بتعمل دسيل إتا محبر درجو زحلو صوانه مكففال زحجزا تكنولوجي تتقم هلاوا اتحوار تا محبر يجلس لاكتيمتر تبال متن ماي حدصات دمبير غوريت دمبوري نمعقن تتقمنا مالتي اوزاو 1 لتر كاب زنصا كافتي زمصصا 1 لتر اوزان غلطا قطا زي انا اتيا كذا نوع الستاندرد هو خبدت صبا كعسره هدس كاف 30 خلطه يزل سلازي العليو ندحر خوينو تحت 30 هدس يزل علي 30 خلطه وي دما تحت 20 هدس ندحر خوينو ادلت لتر هم نكون نفلطه مالتي اذا الكل دما اذا ماستايت ويتي لا لحمي وي دما زخونه نا زرقه كيخون وي زحادره منامن كيخون وي دما نا ملاء قال كيخون ابزا خلطي بزام ملكت تغيرونه صام بزا الكل بزا غيرنا ابزا خلطين حوسن كذا كحمزات قرلنا يا نوعلو انتنا نو يرينا مالتي اتحوار كتما حرشا كتما ماچو دكتور صقاي تخلاي نتوما فريت صبا موياو كتتل يغبرلهم هلاو حبيروم طبعا الحمد لله معت ريت لنا يا امودا هم زفر قطال حفشا مالتي امودا يا عدغا متأثر عين صراحه حقزومنا موياوي مس حكمنا تدحيزو مسنا منو كواليتي هم ايو كاودمو منو اقروت كلي دمو بزح صعبتات نقبرينا مالتي تشاينا بمحزنة إيشيا زفلت هاجرات دو إيشيان تعنتو نقد أمريكا نمتصوار زخلن حدوش سممعنة نقد قطنا كم استفرارما رويترز صبصي ولهم قبرك زابير هايلو نزوار دو صبصاب يوردانس قبر سلاسي دمه كم صعب تقروه Review of ASEAN-China dialogue relations and future direction. محزنة هاجرات دوبا ومبرق إيسيان تشاينان زحقوفة امرت كاب أمريكا زمتصو عنتو قارت نمتصوار زخل سممعنة نص نقدي كما استفرارمه رويترز تصبصيبوم اب رئيس ختما ماليزيا كوالالامبور اب استسالت او على هاجرات إيسيا استفرمه سممعنة نص قطنا نقدي اب ديجيتالاوي حملواي قطبان حدشتي اندستريتاتن زتقلل مخانو منستر نقد تشاينا علاو غيروم 11 هاجرات زحقوفة محزنة هاجرات دوبا ومبرق إيسيا مس هاجرا زعبي نقدي مشارخت مخانو زحبرت تشاينا أبز حلف عمد طرح أبتزوبا 771 بليون دولار متنزلو شقطات لووط نقدي كما زكايدة أفليطا من محدار دونالد ترامب أبل على هاجرات عالم زوسنو لعل كارت نممكات مستي 3.8 تريليون دولار حفشاو فريات زلو الزوبا لعل نقداو متأسسار مفتسامو وتصيتاو مخانوون مجلتي منستر نقد تشاينا أفليطو أب مونغو محزنة إيسيان تشاينا استفر مسمم معنة النقدي كل مداي قطباو محزنة زحقوفن سيسو هزب عالم زساتفلون مخانو زتقلت خوينو استات 300 حفشاو فريات عالم زشفن مخانو ابريهم فريات ابال هاجرات تمحزنت ننحدحدو تودادار بمخانو اتودابه مسكالوت ودابتاتن تودادر زدخم مخانو زقلصو تنتن تتزوبام انصار قرص امريكا اتاتاتي وزلو مسرح جن نطنكاره تودابه خم زقلص صبصاب رويترس يملخت اب مونغو تشاينان هاجرات دوباو اسيان استفرمه سممعنت نصا نقداو قطنام اب مونغو امريكان
ቻይናን ዘሎ ንግዳዊ ምስሓብ ንምዝታይ ፕሬዚደንት ቻይና ሺ ጂንፒንግን ፕሬዚደንት አሜሪካ ዶናልድ ትራምፕን ኣብ ዋና ከተማ ደቡብ ኮርያ ንምርኻብ ቆጽሮ ኣብ ዝሓዝሉ ምዃኑ ድማ ሮይተርስ ጸብጺቡ ኩራት ተመልከትና ኩነታት ሸርፈ ወጻኢ ክትከታተሉ ዓዲማ ኣነ ውዚ ክዛዝም ሰላም